يا الكسولة، مازال ما كملتي شغلك؟ طاطا، قريب نكمل. وقيلا راكي ناوية تباتي لتما، وهاد الغبار شكون يمسحو؟ شدي هاد التشليق وروحي بداي تمسحي، شدي. وجعتيني. دوك نعاود لك التربية من دارها وجديد. اسمعي، كي تكملي الجماع مازال عندك بزاف شغل. طلعي chambre تي اي معمرة غبارة، ما تنساش البلاكار واللوحة تاعي. كوزيت، ارواحي تلعبي معانا، هيا. ازيلما، ما تعيطي لهاش، يا قالت لنا ماما ما تلعبوش معاها. حنا ياك ما نلعبوش مع الخدامات، حنا الاميرات وهي la femme de ménage. حبسي، ما تشوفي فيا انتيا.